ويبلغ انه هوني مش مسجد وهوني مش المفروض يشلح من اجره بالمرة. بعد ما طلبنا منه اكتر من مرة انه يشلح بوته رافض. شايفين المسجد كيف دخل على السجاد من الباب هذا مباشرة له واقف ببوته. اصاب بيبغيتش ان يابين؟ لا شو مدفر بيبغيت كموش شي امرت الخبا كودم دي بارتي بعرفي تخشف. كين سلام خوفي انا مسلم انا يودي اي خسر طب אבל מה אתה עושה זה לא טוב. מה אתה עושה זה לא טוב. למה לא טוב? לא טוב. תזיזו לי. תחו לי, אני אלך. אני רוצה לעשות סריקות, לראות שהכל בסדר. אתה יכול להסתכל מהדלת. מהשער אתה יכול להסתכל. לא טוב. מה זה? אני יכול לעשות מה שאני רוצה. אתה יכול מהכניסה להסתכל, לא מכאן. אני שם, אני לא שום דבר. طلع يا جماعة الخير هيا شرطة إسرائيل بتقول لك باحترام الأديان طلع كيف بدخل على بوته عماله بدخل وعماله بتعنطر وبتحدى عماله كل المسلمين بتحدى عماله بدخوله للمسجد في بوته وبأسلوبه السيء جدا تفضل يا عالم تعال تفرج شو بيصير باب الرحمة تعال تفرج شو بيصير بالمسجد الأقصى هاي هي الشرطة هذه هي الشرطة وهذا اللي بتسوي عماله سجاد ولا سجادة إلا دعس عليها وعماله بتعص سجادة سجادة وبتحدى وبتحدى عمال مش ولا إشي تمش ولا إشي ولا إشي تيملو لا ما تمربيت ولا إشي تيملو على خسر أخري شي يتسي نعسي نكيون أخري شي يتسي ما عادي تكفتو אל תצא שום דבר. אל תשתיקי מה שאני אעבור. אחרי שעברת כל שעברת? מה שאתה רוצה. אבל. השקעתי. יא. طبعا الوصول مجموعة من الشرطة على اساس انه يعني الوضع حاجة شايفين هذا هو الشرطة الضابط اللي بيستفز كل مشاعر المسلمين هو واربع خمسة شرطة معه دخولهم على المسجد بحذيتهم هذا هاي هي الشرطة هذا اللي بيسووه